هذه ألمة؟ تعالي شاطرة يا ألمة. قلت لك هطلعك هنطلعك. عمري 12. أنا الناجية الوحيدة من كل عائلة. نزحنا من مكان انقصف، نزحنا من مكان تاني انقصف، نزحنا من مكان ثالث انقصف علينا، وكلهم استشهدوا. وكنا قاعدين مبسوطين، برضو كنا خايفين وكنا بنحضن بعض من الخوف. بس برضو انقصف هذا المكان. كان بنادي إنه أخوي طرزان يكون عايش، أنادي عليهم إنهم، كان عندي أمل إنه كان يكون حد عايش زي ما أنا كنت عايشة. بس شفت أخوي طرزان في حالة لا يتصف لها، شفته راسه مقطوع. أنا قاعدة بتمنى الموت بسبب بشوف أخوي طرزان هيك بالآخر، أشوف إنه أخوي طرزان راسه مقطوع، لسه أبوه صغير 1.5 سنة. إيش ذنبه في هذا الحرب؟